هل تعلم أن أول علامة على مرض خطير في القلب قد لا تظهر في الصدر؟ قد لا تكون ألماً ولا ضيق نفس ولا دوخة. أحياناً تظهر في مكان لا يحب الرجل أن يتحدث عنه أبداً. رجل في 40 أو 50 يبدأ يلاحظ تغيراً بسيطاً: ضعف في القدرة الجنسية، قلة رغبة، ألم خفيف، إفراز غير معتاد أو خوف داخلي يقول له ربما الأمر عابر. لكن المفاجأة أن بعض هذه العلامات قد تكون رسالة مبكرة من الأوعية الدموية أو السكر أو الهرمونات أو عدوى صامتة لا يظهر لها صوت. والسؤال المهم: متى يكون الأمر طبيعياً بسبب التعب؟ ومتى يكون إنذاراً لا يجب تأجيله؟ انتبه، لأن ما سنقوله اليوم قد يغير الطريقة التي تنظر بها إلى صحتك الجنسية بالكامل. أهلاً بكم في قناة دكتور سيف. اليوم لن نتحدث عن الموضوع بطريقة محرجة أو سطحية. سنتحدث عنه كما يجب أن يتحدث الطبيب مع مريضه، بهدوء، احترام ووضوح. الأمراض والمشكلات الجنسية ليست ضعفاً في الشخصية، وليست عيباً، وليست دائماً مشكلة نفسية. أحياناً تكون مفتاحاً لفهم صحة الجسم كله. شاهد الفيديو للنهاية، لأن الحل الحقيقي لا يبدأ من دواء سريع، بل من فهم ما الذي يحاول جسمك أن يقوله لك. وإذا وجدت أن هذا الكلام مهم من البداية، اضغط إعجاب الآن حتى يصل الفيديو لرجل قد يكون صامتاً عن مشكلة تحتاج إلى انتباه. المشكلة والأعراض. في البداية دعني أحكي لك قصة قصيرة لمريض. جاءني رجل اسمه لنقل أبو عمر، عمره 47 سنة. لم يكن يشكو من ألم في الصدر، لم يكن يظن أن لديه مشكلة كبيرة، فقط قال بهدوء: دكتور، من فترة بدأت أشعر أن أدائي لم يعد كما كان، وأحيانا أفقد الثقة قبل أن يبدأ أي شيء. كان يظن أن السبب هو العمر أو ضغط العمل أو التوتر، لكن عندما بدأنا نسأل بهدوء ظهرت القصة كاملة: نوم متقطع، بطن بارز قليلاً، سكر على الحدود، ضغط يرتفع أحياناً، وتدخين منذ سنوات. هنا كانت المفاجأة: المشكلة الجنسية لم تكن المشكلة الوحيدة، كانت النافذة. هل لاحظت هذا من قبل؟ رجل يتجاهل التعب، يتجاهل النوم السيء، يتجاهل زيادة الوزن، ثم ينتبه فقط عندما تتأثر حياته الزوجية. الأعراض قد تكون بأشكال مختلفة: ضعف أو عدم ثبات الانتصاب، انخفاض الرغبة، سرعة قذف متكررة ومزعجة، ألم أو حرقان أثناء التبول، إفرازات غير طبيعية، تقرحات أو بثور في المنطقة الحساسة، ألم في الخصية، أو حتى خوف وقلق شديد بعد علاقة غير آمنة. وهنا يجب أن ننتبه لنقطة خطيرة: كثير من العدوى المنقولة جنسياً قد تكون بلا أعراض واضحة، ومع ذلك يمكن أن تنتقل أو تسبب مضاعفات إذا تركت دون تشخيص. مراكز مكافحة الأمراض CDC تؤكد أن كثيراً من هذه العدوى قد لا تعطي علامات مبكرة واضحة. كم شخصاً حولك يعاني من شيء مشابه، لكنه يقول لنفسه: سأنتظر أسبوعاً آخر؟ بعد هذه الفقرة شارك الفيديو مع شخص قد يحتاج هذه المعلومات بصمت. أحياناً المشاركة ليست فضولاً، بل قد تكون سبباً في الوقاية أو فحص مبكر. الآن نقترب من الجزء الأهم: لماذا تتأثر القدرة الجنسية أصلاً؟ تخيل أن الجسم مدينة كبيرة، القلب محطة الضخ، الأوعية الدموية هي الطرق، الأعصاب هي أسلاك الاتصال، الهرمونات هي الرسائل، والنفسية هي غرفة التحكم. أي خلل في هذه المنظومة قد يظهر في الصحة الجنسية؟ أول سر: الأوعية الدموية الصغيرة تتأثر مبكراً. الأوعية التي تغذي العضو الذكري دقيقة وحساسة، فإذا بدأ السكر أو الضغط أو الكوليسترول أو التدخين يضر بطبقة الأوعية الداخلية، قد تظهر المشكلة الجنسية قبل أن تظهر أعراض القلب بسنوات. ولهذا تربط إرشادات المسالك البولية بين ضعف الانتصاب وتقييم عوامل الخطر القلبية، مثل السكري والضغط والسمنة والتدخين. برأيك لماذا يتجاهل الناس هذه العلامة؟ لأنها محرجة، ولأن الرجل غالباً يبحث عن حل سريع بدل أن يسأل لماذا حدثت. ثاني سر:
السكر قد يؤذي الأعصاب والأوعية معا. ارتفاع السكر لا يؤثر فقط على الطاقة، مع الوقت قد يضعف الإحساس، يضر الأعصاب الدقيقة ويقلل تدفق الدم. لذلك قد تأتي الشكوى الجنسية كجرس إنذار مبكر. ثالث سر: النوم. قلة النوم ترفع التوتر، تضعف الهرمونات، وتزيد مقاومة الإنسولين. الرجل الذي ينام 5 ساعات، يأكل ليلاً، يعمل تحت ضغط، ثم يطلب من جسده أداءً ممتازاً، كأنه يطلب من هاتف بطاريته 3% أن يشغل فيلماً طويلاً. رابع سر: العدوى الصامتة. بعض الأمراض الجنسية المعدية لا تظهر فوراً. قد تكون هناك حرقة بسيطة، إفراز، ألم، أو لا شيء إطلاقاً. وهنا الخطر ليس فقط على الرجل، بل على الزوجة أو الشريكة أيضاً. لذلك الفحص ليس فضيحة، بل مسؤولية. خامس سر: القلق نفسه قد يتحول إلى دائرة مغلقة. يحدث موقف واحد، أداء ضعيف أو غير مريح، فيبدأ الرجل يراقب نفسه، ومع المراقبة يأتي الخوف، ومع الخوف يرتفع الأدرينالين، ومع الأدرينالين يهرب الدم من المناطق التي يحتاجها الأداء الجنسي، فيفشل مرة أخرى، ثم يزيد الخوف، وهكذا. لا تكون المشكلة في الجسد وحده، ولا في النفس وحدها، بل في الدائرة بينهما. والآن نصل إلى الحل، لكن دعني أقولها بوضوح: الحل ليس حبة واحدة تؤخذ في الظلام. الحل الحقيقي 3 طبقات. الطبقة الأولى: اعرف السبب قبل أن تطارد العلاج. إذا كان هناك ضعف متكرر في الانتصاب، أو ألم، أو إفراز، أو قرحة، أو حرقة، أو علاقة غير آمنة، فالخطوة الأولى ليست شراء دواء من الإنترنت. الخطوة الأولى هي فحص طبي. الفحوصات التي يطلبها الطبيب غالباً حسب الحالة قد تشمل سكر صائم أو تراكمي HbA1c، دهون الدم، ضغط الدم، تحليل بول، هرمون التستوستيرون صباحاً، عند وجود نقص رغبة أو تعب واضح، وفحوصات عدوى منقولة جنسياً عند وجود احتمال تعرض لعدوى أو أعراض. مايو كلينيك تذكر أن تقييم ضعف الانتصاب قد يتضمن فحوصات للسكري أو أمراض القلب أو انخفاض التستوستيرون وحالات صحية أخرى، وأن العلاج يعتمد على السبب وشدة الحالة. الطبقة الثانية: أصلح الأرض التي يقف عليها العلاج. هذه ليست وصفة شعبية، لكنها وصفة طبية للحياة اليومية. امشي 30 دقيقة 5 أيام أسبوعياً. ليس المطلوب أن تصبح رياضياً، المطلوب أن توقظ الأوعية الدموية. خفف السكر والدقيق الأبيض ليلاً. ابدأ بالعشاء، بروتين خفيف، خضار، وكمية كربوهيدرات صغيرة إن احتجت. أوقف التدخين تدريجياً مع خطة واضحة. التدخين من أكثر الأشياء التي تؤذي الأوعية، والأوعية هي قلب الموضوع هنا. نم قبل منتصف الليل قدر الإمكان، ليس كمالاً، فقط ابدأ بتثبيت موعد النوم 4 أيام في الأسبوع. مارس تمارين قاع الحوض. شد عضلات إيقاف البول لمدة 3 ثوان، ثم استرخي 3 ثوان. كرر 10 مرات، 2 يومياً. لا تفعلها أثناء التبول نفسه بشكل متكرر، فقط اعرف العضلة، ثم مارسها في وقت عادي. سأكتب هذه الخطة مختصرة في وصف الفيديو حتى تعود إليها بسهولة. الطبقة الثالثة: العلاج الطبي عندما يكون مناسباً. هناك أدوية معروفة مثل مثبطات PDE5، ومنها السلدنافيل والتدالافيل، لكنها ليست مناسبة لكل شخص. لا تؤخذ مع أدوية النترات لمرضى القلب، ولا تستخدم عشوائياً لمن لديه ألم صدر أو مشكلة قلبية غير مستقرة. العلاج يجب أن يقرره الطبيب حسب التاريخ المرضي والأدوية الحالية. إرشادات علاج ضعف الانتصاب تؤكد أن الخطة تعتمد على السبب والحالة العامة للمريض. أما إذا كان السبب عدوى منقولة جنسياً، فالعلاج ليس وصفة عامة. كل عدوى لها اختبار وعلاج مختلف، وقد يحتاج الطرف الآخر إلى فحص أو علاج أيضاً.
CDC يؤكد أهمية الفحص والتشخيص والعلاج المناسب للعدوى المنقولة جنسياً. لاحظ هنا السر الحقيقي: العلاج الناجح لا يسأل فقط كيف أعالج العرض، بل يسأل ما الجذر الذي جعل العرض يظهر؟ الفوائد المتوقعة: ماذا قد يتغير إذا التزم الرجل بهذه الخطة؟ أولاً، قد تتحسن الثقة، ليس لأن المشكلة اختفت بسحر، بل لأن الرجل توقف عن الهروب وبدأ يفهم جسده. ثانياً، قد تتحسن الطاقة اليومية. المشي، النوم، وتقليل السكر ليلاً لا يخدم الصحة الجنسية فقط، بل يخدم القلب والدماغ والمزاج. ثالثاً، قد يتحسن السكر والضغط والوزن، وهذه الثلاثة هي مفاتيح ضخمة لصحة الرجل بعد الأربعين. رابعاً، قد تتحسن العلاقة الزوجية، لأن الصمت الطويل يصنع مسافة، أما الفهم الهادئ فيعيد الحوار. خامساً، قد تكتشف مرضاً مبكراً قبل أن يتحول إلى أزمة، وهذه ربما أهم فائدة في الفيديو كله. تخيل أن عرضاً محرجاً كان في الحقيقة رسالة إنقاذ مبكرة. هل ستغضب من الرسالة؟ أم تشكر جسمك لأنه تكلم قبل فوات الأوان؟ الأضرار والتحذيرات: هنا يجب أن نكون دقيقين. لا تستخدم أدوية ضعف الانتصاب من نفسك. إذا كنت تتناول أدوية نترات للقلب، أو لديك ألم صدر، أو ضيق نفس مع المجهود، أو تاريخ جلطة حديثة، أو ضغط غير مضبوط، لا تؤخر الفحص. إذا كان لديك قرحة أو بثور في المنطقة الحساسة، إفرازات غير طبيعية، حرقان شديد، ألم أو تورم في الخصية، حمى، دم في البول أو السائل المنوي، أو ضعف مفاجئ مع ألم صدر أو أعراض عصبية، لا تعتمد على الخلطات المجهولة. كثير من منتجات القوة التي تباع بلا رقابة قد تحتوي مواد دوائية مخفية أو جرعات غير آمنة. ولا تجعل الخجل يقرر بدلاً عنك. الطبيب لا يرى هذه المشكلات كفضيحة، يراها كأعراض لها أسباب وفحوصات وحلول. الخلاصة في جملة واحدة: المشكلة الجنسية بعد الأربعين ليست دائماً مشكلة جنسية فقط. أحياناً تكون رسالة من القلب، السكر، الهرمونات، الأعصاب، أو عدوى صامتة. ابدأ بالفحص، أصلح نمط الحياة، ولا تستخدم علاجاً عشوائياً. والآن أريد أن أسألك سؤالاً مهماً للتعليقات. برأيك، لماذا يخجل الرجال من طلب المساعدة في هذه المشكلات، رغم أنها قد تكون مفتاحاً لإنقاذ صحتهم؟ اكتب رأيك في تعليق، واشترك في قناة دكتور سيف عبد الله، وشارك الفيديو مع من قد يحتاجه. وضع إعجابك، لأنه يساعد أن تصل هذه الرسالة الصحية إلى عدد أكبر من الناس. تنويه طبي: المعلومات في هذا الفيديو للتوعية فقط، ولا تغني عن استشارة الطبيب المختص، خصوصاً في الحالات الخاصة أو عند وجود أعراض مستمرة أو أدوية قلب أو سكري أو ضغط.